راح العمر، تدري العمر يمشي. نعم. اكو شخص صالح من اهل القرية من الصالحين، مات ابو العن، الشخص اللي عن مات عمره. كبر والله خذ امانته. اكو شخص من الصالحين شايفه بالرؤية ورا ما متوفي، شايفه انه تلقى عذاب مهيل. الله. الكافرين ما يتلقون هذا العذاب. الله الله الله. قايل له: اني بزماناتك ما خابر عندك شيء ملتوي، شنو السبب خلاك؟ قال: والله العنه، عنتي هذيك، عنتي الباطلة هذه هي سوت. اللي ارجوه منك تروح عليها على العجوز، هي صارت عجوز بعد. وظلت بسببه. ويلي. تبلش تسامحني تا رب العالمين يخف عنا العذاب لولا يوم واحد. يا الله. الملة قعد الصبح والحلق يابس وانها رؤية. سبحان الله. اركب حصان وهذاك العهد ونحر يدور لها بالجريه. قالوا: والله عجوز الفلانية هذيك شادينتها بنات الجيران يدارنها. شوف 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 شوف. قال لها: تعرفين فلان؟ قال: كانت عن. قال من عنة الملة افتهم الموضوع كامل. قال: الفلان انا طارشو ويرجو السموحه من عندك. قالت: اني ما سامحه ما قال رب العالمين يرجع النظري ورجعني صبية بعهد ما كنت، وهذا بس بقدره الله، فما سامحته. طلبت شيء مستحيل وهذا بس الله يقدر عليه. فذاك اليوم القصة قرأتها عند عمامنا بالبير، فطلب مني الشيخ عمي أبو شهر الشيخ علي، قال: أريد تجسد لي إياها بقصة حتى تكون موعظة وحكمة. بالقصيدة. بالقصيدة. فقلت: بديت بلي أنزل السلوه من بديت بلي أنزل السلوه من علام بخفايا الصدور وعلنه، غيرك يا ربي ما لنا ملجأ، وإن شاء عفوك يذهب الباس عنه. عنه. يا ما حملنا من النوايب حمل طن، طن. مالا علينا للأسف وهلكنه. أكفى عمرنا والمسرات ولا الليل وضحاها فوت الأيام منه. منه. واذكر الماضي بلشن قلبك يحن، الايام بيها من المودة ومحنه، ودنياك منها يا فتى لا تأمن كم حيل صلفات الليالي قهرنه. ويا هين يلي قاضب الدرب وتعن، معاك تا نرسل رسايل لهنه، وهير يا ملة وجيب الاخبار بلشن بيض الحراير عجر يسامحنه. الله.